هنبتدى بقى في توصيل الخطوط الداخلية والعدة الرئيسية عشان نبدأ في خطوات مهمة في البرنامج لازم نعملها أول ما نشغل السنترال هنبدأ دلوقتي في توصيل الخطوط الداخلية أنا جايب عدة سبعة وسبعين تلاتين كعدة رئيسية وهاخد الكابل RG11 بتاعها اللي هو المفروض 4 بن واحطه في الجاك زيرو واحد هتشتغل العده تمام طيب العده اللي بعدها هاخد الجاك بتاعها وهاوصلها في ميه العده اللي بعدها هي عده مميزه هاخد الجاك بتاعها وهوصلها في 105 ده توصيل عشوائي مش اي علاقة باي حاجة العدة الاخيرة هي عدة سنجل لاين كانسونيك اس 500 هوصلها على جاك رقم سبعة معنى كده ان العدة دي خدت رقم 101 لانها على جاك 01 دي خدت 103 يعني جاك زيرو 3 دي خدت 105 دي 107 لو يعني انا شلت العده من هنا وحطيتها هنا هيبقى رقمها 108 دي كده 107 بدليل ان انا لو فتحت السبيكر هنا وطلبت 107 تمام هشيلها من 107 واحطها في 108 هطلب 108 في حاجة أسهل من كده إن أنا أرفع سماعة العدة كده وأطلب زيرو هيرن على الأوبريتور لي الرقم الداخلي اللي بيتصل فمكتوب على الشاشة دلوقتي مية وتمانية لو أنا فتحت العدة دي وطلبت زيرو هيبان على شاشة العدة المميزة الرقم الداخلي اللي بيتصل هنا برضو كل تفاصيل البرنامج بتتعمل من العدة المميزة اللي متوصلة على الجاك رقم زيرو واحد العدة المميزة اللي محطوطة على الجاك زير واحد عدة البرنامج ببدأ أفتح البرنامج إزاي الأول إحنا عايزين نقول إن الثلاثة خارجي وتمانية داخلي دي الساعة الأساسية للسنترال الثمان جاكات دول هايبرد زي ما حضراتكم شايفين إحنا موصلين عدد مميزة وعدد عادية ومنهم عدة إظهار رقم الطالب باناسونيك وجايبينها بالتحديد عشان ننفذ عليها اظهار رقم الطالب على العدد العادية اي نوع سواء للخارجي او للداخلي بالنسبة للخارجي هبقى لازم احط كارت اظهار رقم الطالب للخارجي بالنسبة للداخلي مش محتاج اي حاجة اكتر من البرنامج ودلوقتي هنبدأ نعمل البرنامج من العدة اللي هي عدة الاوبريتور اللي هي العدة 101 أول حاجة بعملها بدوس على مفتاح البروجرام بعدين نجمة مربع واحد اتنين تلاتة أربعة بيبتدي يسألني عن خطوة البرنامج عايز تلاتة ديجيت اللي هي رقم الخطوة لو جربنا كده زيرو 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 دي خطوة تايم سيت مفتاح السبيكر بالنسبة لي دلوقتي هيمثل النكست لو دوست كده عليه هيبان على الشاشة الانتر بتاعتي طبعا زيرو خمسة لا احنا في ستاشر الفين وستاشر تمام هتروح على من السهم هنا اروح يمين هيبتدي يفتح لي الانتر بتاع الشهور هبتدي اسلكت من هنا من مفتاح الاوتو انسر ميوت بعد فبراير بعد مارس ابريل مايو يونيو يوليو اغسطس نروح بالسهم برضو يمين عشان اللي بعده يبقى اليوم النهارده خمسه وعشرين اروح بالسهم اختار اليوم السبت حد وبعدين أروح بسهم يمين عشان اظبط الساعة الساعة دلوقتي اتحرك بالسهم يمين تاني عشان احط الدقايق وبعدين اتحرك بالسهم كمان عشان اسلكت هو اي ام ولا بي ام. عشان اغيره بدوس ستار سوري من سيلكت بختار اي ام او بي ام وبعدين بعمل اوتو ستور كده خلاص الخطوه دي هولد بتمثل الاند بالنسبه لي الهولد بتمثل الاند بالنسبه لي فبقى اند فبيسالني عن بيسالني عن الخطوه اللي جايه بعد كده طب انا ظبطت كده التاريخ لو عايز اتاكد من ظبطه التاريخ طبعا هو كاتب رقم العدة عشان اسويتش اهو كتب مجرد ما ادوس على النجمة اثبت على الشاشة الضغط على النجمة بيغير ديسبلاي انا بضغط على النجمة يغير ما بين تلات شاشات ودي مية وواحد